اخوان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوان كما كتشاهدوا معنا عملية contrôle لجمعية ملتقى الابطال عند احد ابطال مسابقة ثمن عند الابطال ديالنا اخوان العماري، بحضور مكتب مسيري لجمعية ملتقى الابطال، كل من الاخ رشيد فلاح والاخ صلاح الدين امشد. قبل ذلك غادي ناخذ كلمة عند الاخ صلاح الدين امشد، هو اللي غادي يبدا لنا مقدمه ديال هذا ال contrôle. اخويا صلاح السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم خويا بالعيد، مبروك العيد لجميع الاخوان. جينا اليوم الاخ اخوان العماري، الاخ سعيد، الاخ مصطفى، جينا نشاركوا معاهم الفرحة ونباركوا لهم هذا الانجاز تبارك الله يحققوا داخل الجمعية وداخل الفيدرالية. تبارك الله حققوا واحد الانجاز تبارك الله، انجاز كبير تبارك الله، حصول معنا الرتبة الاولى في الملتقى والرتبه الثانية في الفيدرالية تبارك الله. ماشي سهلة اخويا بالعيد باش تضرب premier خصوصا في الاجواء دي تبارك الله، وماشي بحمامه يعني تبارك الله عندهم اربعة حمامات مع ال20 الاولى في الملتقى، والحمامات الاخرى رتب مشرفة داخل الفيدرالية مع ال50 الاولى تبارك الله. وراه خويا بالعيد اخويا كما كنقولوا déclaration بعقلها يعني تبارك الله ماشي صدفة تبارك الله، الخدمة ديالو تبارك الله والسلاله والشيات ديالو تبارك الله، راه النتيجة راه هي ديال خويا بالعيد. تبارك الله، اللهم بارك. مبروك اليوم. وغادي ناخذ كلمة قبل ما ندوزو عند الابطال ديالنا، غادي ناخذ كلمة عند الاخ صلاح الدين، عند الاخ فلاح رشيد. السلام عليكم خويا بالعيد، اولا عيد مبارك سعيد لجميع الاخوة، واولا كنشكروا وكنباركوا نهنئوا الاخوة اخوان الوفد العماري اخ مصطفى وسعيد على الانجازات ديالهم، صراحة انجاز رائع للرتبه الثانية داخل الفيدرالية في مسابقة اللي عرفت اجواء صعبة جدا، الرتبة الثانية الرتبة الاولى داخل جمعية ملتقى الابطال، يعني يحتاج تعطي حتى الرتبة الاولى في الجمعية والرتبه العاشرة التاسعة والعاشره، التاسعة والعاشره و15 15 15 ورتب متقدمة داخل الفيدرالية. وتبارك الله للتذكير حميمه تبارك الله كيف ما سولت الاخ مصطفى، راه تبارك الله الذكور هادو ثلاثة الذكور كاملين اخوه، تبارك الله خوت بثلاثة بهم تبارك الله، السلالة ديالهم متقاربة بزاف. الذاكر اللي حتى الرتبة الثانية راه هادو جوج فيدرالية خوت، و déjà عنده انجازات العام اللي فات في ال tardif ياك. هذاك اللي فيدك هذاك لعب في ال tardif العام هذا راه دار في ال tardif وفي الفيدرالية في الفيدرالية في الاول، هذا عنده تقريبا في الفيدرالية في ال tardif ديك العام اللي لعبنا غتكون عنده واحد 9 بريات ما بين اركانه وداك الشيء، وعنده اس فيدرالية تبارك الله تبارك الله اللهم بارك. تذكر زوين تبارك الله ثامن اس بي لا تذكر هذاك العام في اركانه القاصحه، اركانه الثانية، اركانه الثانية قاصحة معصوره 1000 جرب شي 1900 تبارك الله. كيبان لي انا لاحظت خويا مصطفى هاد السلالة عندها بعض الاجواء ديال 1100 وتبارك الله خذ بثلاثة يدخلوا في هذه، يعني ماشي صدفة، راه كنقلب وكنشوف يعني تبارك الله نفس ال qualité، نفس qualité، نفس la race تبارك الله. هادشي كامل كيدل على الشيء هذا الاخوة عماري، وتبارك الله على الروح التنافسية ديالهم داخل الجمعية. كيف ما كنباركوا لهم، كيف ما باركوا يعني شرفوا الجمعية داخل اطار الفيدرالية، تبارك الله عليهم. واخوان عماري ديما عندهم انجازات لهذا الموسم، هذا الموسم فارط اول موسم وتبارك الله. واحد التذكير الاخوة راه ما باقي جداد كيف ما كنقولوا، يعني راه ماشي قدام، يعني راه يلاه جايين وديما تبارك الله كيبصموا. وواحد النقطة في شهادة حق في هاد الاخوة تبارك الله كيتصموا بالاخلاق ديالهم، يعني اخوه اللي ما كيدويوش ديما شي ملاحظة كيحطوا حمامهم كيزيدوا بحالهم صافي. هذا نموذج المولوع اللي كيكون ناجح، هذاك الشيء اللي كاين. مبروك عليهم، وكنهنئوا الجميع الاخوة اللي ديكلاراو داخل الفيدرالية. وخا تلقى كانت شوية مهم بلا ما ندوي، تلقى كانت شوية قاصحة، هذاك الشيء اللي كاين بصح. كل اللي استطاع تبارك الاخوة العماري راه من الذكاء ديالهم، يعني كانوا غيديو العدد، حيدوا حميمات، قال لي حيدوا الشنابر وداو الحمام لاجي، عيط لي قال لي خاف لا حيد العدد غندير واحد شوية مزيان، وجاب الله التيسير. راه كان بغى يدي واحد السي حمامه، قال لي قيدها 28 بركة. الحمامات راه ما كانش عنده شي ضياع كبير تبارك الله. يعني شوف هنا خاص الانسان يكون كي raisonner تبارك الله عليهم، وكنتمنوا مسيره موفقة وبالتوفيق لجميع الاخوة اللي ديكلاراو ان شاء الله. تبارك الله غادي ناخذ كلمة عند الابطال ديالنا اللي شرفوا جميع احسن تشريف، الرتبة الثانية داخل فيدرالية الدار البيضاء، والرتبه الاولى والتاسعه والعاشره و15 داخل جمعية ملتقى الابطال. ما سيروا في ذلك اخويا العماري، والشعور ديالكم الاحساس ديالكم وكتعنوا من الاوائل داخل فيدرالية الدار البيضاء اخويا العماري. السلام عليكم. وصراحة الشعور كان شوية ناقص صراحة، كنا كنتسناو الاولى première، هذاك الشيء كاين نقولوا فهمتي لحد. وبالنسبة للخدمة راه فهمتي كما قال، ما عندي ما نزيد نضيف على الاخ فلاح، داكشي اللي قال راه هو اللي كاين. فهمتي. يعني شي شوية ديال كيفاش تخدم مع الحمام، ولا الطلق اصلا كانت déjà باينة قاصحة. فهمتي، في اللعب باينة باينة قاصحة، فهمتي. ملي طايح وفهمتي، والانسان كيسول على راسو بالعربية، فهمتي. كتسول هذا الصديق وكتسول هذا الصديق، كتلقى في الاخر كتلقى الجو اللي غادي تقدر تلعب فيه. يعني الطلقة كانت قاصحة، انا ما حاولت انني ما نهزش الحمام كامل، ما نغامرش، هزيت الحمام اللي حسيت به غادي يقدر يلعب معايا ويجي. وجاب الله التيسير. بزيتي بزاف على الحمام كبير ياك اللي ملاجيك؟ تقريبا نص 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 la moitié la moitié. تقريبا. تبارك الله. والاخ ديالك كان حاضر معك، الاخ ديالك ولا؟ بطبيعة الحال هذا هو ال tandem ديالي. شكون شاف الحمام الاولى، انت ولا هو؟ سعيد. مشيت نصلي يا خويا. مشيت تصلي. جينا لقيناه صراحة. جيتو لقيتوه. اخويا لقيناه هبط راسو. واش غادي نقول لك، الاحساس والشعور ديال الحمامة كتم جاية من مطلق اللي صعيب، اللي الحرارة طالعه والرطوبة هي نازله والرياح عكسية، راه شعور لا يوصف. الحمد لله. بقيتي كتسنى résultat، كتسنى كتقول واش غادي نكون من الاوائل ماشي الاوائل. حنا ما كنا كنتمناو. واحد الكلمة اخرى كان زعما صراحة مبروك الاخ الاول اللي سمعتو première، مبروك عليه صراحة. نقولوا زعما حنا راه بغينا ناخذوها. اي واحد كيبغي يربح، اي واحد كي لا نباركوا ليه من هذا المنبر، فهمتي. يعني الرتبة الاولى في الفيدرالية اي واحد كيتمناها، هذاك الشيء اللي كاين. الطعم ديالها بوحدو، هذاك الاول في الدار البيضاء ماشي وسط صراحة ما حسبناش الموالع ديال بصح. الاخ الاولاني تبروك عليه بعدا، ربما الاخ شطاح. كنا درنا المهم كنحسبوا الدراري la vitesse الاخوة الصاد. انا كنا قلنا العماري la vitesse طالعه. كان هو الاخ هو غير ال virgule الاخراني ما بينه وبين طه. صعاب هذه الاخ ما كان المهم لي عيط يا صراحة، قلت لي صراحة السيد première ديال الاخوة ضربوا عزه. ضربوا عزه، مبروك عليهم، مبروك عليهم مرة ثانية. المهم الخدمة ديال السيمانة ما مشاتش هكذا، ما مشاتش هباء منثوره، عطات الاكل ديالها ياك. بالنسبة اول حاجة الحمام الاولى هي هذه ياك، هي اللي عند صلاح، هي تبارك الله كما كتشاهدوا معنا الخوت، هذه الحمامة الاولى المعلن عنها داخل جمعية ملتقى الابطال تبارك الله ما شاء الله، ضمن مسابقة تمانارت اللي كتكون من اصعب المسابقات في هذا الموسم. اللهم يسر. تبارك الله. تبارك الله. قال لك اخ مصطفى تذكر كيفاش جا جيك هيج، قال لك يجي كيفاش. تبارك الله، شي باغي يزيد مازال. ما شاء الله، قال لك جبتك كيجي باغي يخرج. باغي يزيد مازال. تبارك الله تبارك الله ما شاء الله اخو بعيدة، الله يبارك. تبارك الله، حمامه زينة تبارك الله، اللهم بارك. حصلنا الرتبة الاولى في الملتقى والثانية في الفيدرالية خويا، في الثانية في الفيدرالية راه ما ساهلاش. وتبارك الله بان لي واحد الملاحظة، ان تبارك الله ثلاث الاخوة، ثلاث الخوت تبارك الله، ثلاث الخوت تبارك الله نفس وكلهم داخلين في prix. هذا تا هو مزيان، هذا تا هو كيلعب تبارك الله، هذا تا هو في العصب بيشو طالع هذا تبارك الله هذا العام تبارك الله. واللي حتى الرتبة التاسعة فينا هو التاسعة في جمعية ملتقى. هو هذا الخوت كما كتشاهدوا معنا، التاسعة في جمعية ملتقى الابطال. هذا هو التاسع، هذا هو التاسع، هذا هو ال dixième، هذا هو ال dixième. هذا هو ال dixième، بحال بحالهم بحال وصافي، بحال المهم بحال المهم حنا نوريهم الاخوان. يعني اربعة الحمامات اخويا مصطفى كلهم هادو الثلاثة هادو. هذا شكون classe 37 في classe 37 فيدرالية، هو neuvième نتوه ياك تبارك الله. وهذاك شحال فيدرالية، شحال classe عاوتاني بجوج هادو تقريبا شي 50 80 50 80. ما ساهلاش ما ساهلاش ما ساهلاش 26000 حمامه مطلوقه، 26000 من الاولى ما ساهلاش تبارك الله. الله يمسي اخويا الصراحة اش بالك في الحميمات؟ اخويا الحميمات ما عندنا نقولوا، مصطفى والاخ سعيد تبارك الله راه خدامين راه يسالوا، كاينه خدمة تبارك الله تماك. للعلم هاد السلالة كتنحدر من البولك الاخ صلاح، صلاح الدين، وفيه واحد النتوه ديال واحد الاخ تا هو صديق ديالي عزيز عليا سميتو محمد قلوش، تا هو النتوه ديالو كتعود ليه هو، هما اللي عطاوني هاد الوليدات، فهمتي تبارك الله. اللهم بارك، الله يسخر. فهمتي كيفاش؟ هذا هو اللي كاين. الحمامة الاولى كما قال النتوه فيها اللي هرمس، النتوه هرمس مع البوك تبارك الله صح، مع هو العلم. علاش النتوه راه صغيرة، راه بتيطاي الانثى، والذكر ديال صلاح ذكر شوية يعني تخليطه جاب الله فيها التيسير. النصائح وجه الاخ صلاح ولا الشهادات ديالكم؟ ضروري الانسان كيقلب على راسه، فهمتي. قال لنا اخ مصطفى، مصطفى دابا انا كان كيف ما كنعرفوا هنا صلاح ديالنا هو، صلاح ديالنا والتقديم بلجيكا ما فيه والو. ضروري جودار، تحياتي للسي جودار. تحياتي تبارك الله راه كيجتهد وكيسول وكيبحث. وراه صراحة يعني كيقلب كما كنقولوا، كيقلب على راسو. هذا هو. وانا امور كيطبقها، كيجيب الله التيسير. هادشي اللي كاين، تبارك الله راه يستاهل. هذا وكما قال الاخ مصطفى، فبالنسبه لهاد الذكر تبارك الله راه من اللوف ديالنا المتواضع. في خاطر واحد الرساله، في خاطر خونا اللي قال لك حاكم كيدير والو، تحياتي، اخبار في راسك. الحمد لله، شرف لينا ان الذكر ديالنا ويكون عندنا واحد النصيب في الحمامة تبارك الله. اللي مكلاسه deuxième fédérale. يعني هذا هو، هذا الحمامة تبارك الله يكون الاب ديالو من اللوف ديالنا متواضع. شرف لينا اخو بالعيد، راه الاخ مصطفى ملي كيديكلاري بحال كنديكلاري انا، انا كيفرح هو كنفرح انا، عندك ملي كيفرح هو بحال كنفرح اخويا بالعيد انايا. ومصطفى راه خونا، راه ماشي مصطفى راه بدينا قد قد بدينا قد قد، والله يسخر لي راه يستاهل اخويا بالعيد، يستاهل. اللهم يسر، مازال اللهم يقول يسر. الكلمة ديالو ان شاء الله، الله يستر ليه. وبالنسبة للسلاله باش ما ننساش، باش نذكر واحد الصديق ديالي تا هو، يعني الاب ديالو خليط بين اللحمام ديالنا وبين اللحام ديال الاخ ماسوري عبد الصمد، تحية ليه من عبد الصمد الماسوري، عبد الصمد الماسوري، يعني خليط ديال اللحام تبارك الله بين ديالنا اللوف ديالنا وديال الاخ عبد الصمد الماسوري. وتحية لك السيد الله يعمرها دار، والله الله يستر اللهم ليه. بارك. باش هو نفرحوا معنا كما فرحنا حتى حنا غنفرحوا معنا. هذا هو الانسان اللي كيدير شي حمامه مع شي واحد وكتفرحوا، خصوصا الانسان اللي كتكون عنده معاملة مزيانه، كتعاون معاه مزيان واحد الطريقة مزيانه يعني غتجبدو. وتحية خويا عبد الصمد المنصوري، راه تبارك الله انسان خالق، الله يعمرها دار. تحية لازم من هذا المنبر هادشي هذا. اللي كاين اخويا بالعيد. وانتم كما كتشاهدوا معنا الخوت تبارك الله ما شاء الله. اخوان العماري اللي حققوا واحد الانجاز كبير في هذا الاسبوع هذا. والضربه راه كنا كنتسناو اخويا بالعيد. الضربة الاخ مصطفى راه كنا كنتسناو من الاول. انا بانت لي تبارك تبارك راه ماشي زعما راه من الاول، كنتسنى الضربة، كنتسناو تبارك الله راه ما خيبش الله، جاب هادشي الله. اللي كاين، بصح. اقول الاخوان السر فين كاين، بركة من القوة. مصطفى ما عندوش السر هو في الخدمة. هذا السر السر هو اخويا هو المثابرة الاجتهاد، وتعرف كيفاش تفكر وتصرف صافي، وتعطيه شوية من وقتك، الا ما عطيتيش ما يعطيكش. ما يعطيكش. وقت الوقت. خويا فلاح، شي كلمة باش نختموا الفيديو. اخويا خلاصه القول، كان الدراري كاع اللي ديكلاراو في الفيدرالية من الاول، الرتبة الاولى حتى 30 مبروك عليهم، والرتب الدراري ديال الملتقى مبروك عليهم. كذلك مثلا كنشكروا الاخوة ديال جمعية ملتقى الابطال، المكتب على راس المكتب، والاخوة المشرفين على اللجنة التقنية، والاخ مرافق منير المخازن، والاخوة ديال مرحبا والله الا الاخوة ديال الفيدرالية تبارك عليهم. واخا الحمد لله الطلقة هذه عرفات انها كان شوية، كانت شوية قاصحة، mais الجو هذا ما عندنا ما نديرو اخوان، يعني ضروري كاين الانسان ما عصوش من الخطا. وكيف ما كيعرفوا الاخوة راه كان الجو شوية قاصح، وكيف ما واحد الملاحظة راه كاع الاخوة كيتبعوا الجو، كلشي ولا كيتبع الجو. الانسان كيف ما هو خير دليل الاخ عماري، راه باقي عندي حتى الدليل عندي في التليفون. عطاني عادة، حنا كنديروا واحد العملية كنحسبوا الحمام باش كنقسموا الحمام في الصناديق يكون قليل. عطاني عدد في الصباح، المهم قال لي حكم هو الخدمة ديالو، قال لي لا بقاش ندير العدد، غادي ندير غير النص. النص. هاد 28 حمامه. لانه علاش؟ لانه كثر القيل والقال الصراحة، شي يقول لك غادي تكون ملعوبه، شي يقول لك غتكون جو قاصح، فهمتي؟ ولكن الاغلبية تيقولوا غتكون غتكون قاصح. صراحة. ولكن راه ماشي بحال القصوعيه كاملين اللي شفنا في الحقيقة. هي كاع دوز قاصحة، حيت الجو غيتبدل على الحمام، غيتبدل على الحمام، يعني ما عندكش، فهمتي؟ ما غاديش تعلمش بالغيب، فهمتي؟ عندك الساعة خويا عمار، كدير الاحتياطات ديالك وصافي، والكمال على الله، راه كلشي ديال الله سبحانه وتعالى، راه حتى حنا ما تنديروا حتى شي حاجة. هو هادشي اللي كاين، بالتوفيق للجميع. شكرا اخويا مصطفى على حسن الاستقبال والترحيب والضيافه. وكما شاهدتوا معنا الخوت، كانت عملية contrôle لجمعية ملتقى الابطال عند الابطال ديالنا اخوان العماري، ابطال مسابقة الثمانيات داخل جمعية ملتقى الابطال وايضا داخل فيدرالية الدار البيضاء. الخوت بلا ما نطول عليكم، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبارك الله عليكم الخوت، الله يعاون الله يسخر.